你好吗？啊？你最近怎么样？ السيدة 我叫 Ahmed， 你叫什么名字？ اللي عرفته 我叫 Ahmed， 你叫什么名字？ انت قاعدين بجد 可以一起做朋友吗？ ملاك 你早上吃晚饭了吗？ اقليا العب يا بيت اهلا وسهلا بكم في اكاديميه شايناوي. انا احمد، انا مي والنهارده احنا هنبدا الكورس بتاعنا بتاع الصيني. دلوقتي اللي انا عايز افهمه لكم ان الكورس ده هيكون بيدرسك صيني من بتاع اهل البلد، يعني مش زي الصيني بتاع الكتب. طبعا هيكون في حاجات كتير زي الصيني بتاع الكتب، ولكن احنا هنعلمك اكتر اللهجات او الطرق الناس بتتكلم بيها هنا في الصين. الصيني اللي هيدرس في الكورس ده هيكون اللهجه بتاعت بكين، زي ما تقول كده لهجه نيويورك في امريكا مثلا، او العربي المصري في مصر مثلا، مش الصعيدي، مش اللهجه الصعيدي مثلا. فده هيكون الستاندرد، الصيني الستاندرد بتاعنا. الصيني اللي هنستخدمه في الكورس ده هيبقى مختلف عن الصيني القديم. الصيني القديم كان صعب جدا، دلوقتي الصيني بقى سهل لانه الناس بتحب تتكلم بطريقه عصريه اكتر. الشعب عامه كسلان، فهو بدل ما تلاقي مثلا واحد جاي بيقول لك ازيك عامل ايه، هتلاقيه بيقول لك ياستا هتلاقي واحد تاني بدل ما يسلم عليك ويقول لك عامل ايه، اول ما يشوفك هتلاقيه بيقول لك رايتو ولا لسه. اغلب الاجانب اللي عايشين في الصين هتلاقيهم بيتكلموا صيني مكسر، وده لان هم ما درسوش البينين كويس او اساسيات الصيني، وده بيترتب عليه ان الصيني اللي قدامه ده مش هيديك التقدير الكافي، او اصلا ممكن مش هيفهم عليك. 兄弟们啊，怎么到那个要那边？怎么去啊？哇，大哥，你怎么会说中文啊？这么标准？简单嘛。哇，太顶了！我的天，真的啊，哇不是太标准了吧？也是，还行，谢谢。这么低调，我天哪！低调都不开玩笑。 فعشان كده احنا هنبدا من طريقه نطق كل حرف لاتيني علشان يبقى عندك البيزكس كلها تمام، فبعد كده لما تيجي تقرا النطق بتاعك يبقى كويس. طيب دلوقتي احنا هنبدا بالحروف الابجديه الصينيه، واللي هنسميها في الفيديو ده باسم البينين، تمام؟ هنبدا بالبينين وهتسمعوا الماي، ولو في اي حاجه واقفه معاكم ممكن توقفوا الفيديو وتراجعوا وراها. احنا هنبدا دلوقتي بدراسه إلا لف سكنة. والحروف المتحركه، الحروف الساكنه والحروف المتحركه. 现在我们来学习音调。 قلت لك دلوقتي هنبدا بدراسه النغمات. 中国有4个音调 الصيني فيه 4 نغمات. اول نغمه، 啊 ثاني نغمه، 啊 ثالث نغمه، 啊 رابع نغمه. 啊。 دول الاربع نغمات. 接下来我们学习汉语的拼音，声母和韵母。声母大家一起跟我读一下：波、波、坡、坡、摸、摸、佛、佛、的、的、特、的、呢、呢、了、了、个、个、可、可、呵、呵、鸡、鸡、七、七、西。西。好，大家一起跟读了吗？大家读得非常的不错哦。下面呢，我们一起来了解一下韵母：一、乌、吁、儿、啊、呀、哇、喔、喔、耶、约、I、Y、A、V、凹、腰。大家看的时候跟我一起学习，大家都学会了吗？今天我们一起来了解了声调、声母跟韵母。那接下来我们学习一些有用的吧。跟中国人见面的时候，我们肯定是要打招呼，对吧 ？Say لما تقابل حد hello。 صيني بالذات، لما تقابل حد صيني المفروض ان انت بتدي له التحيه او بترمي عليه السلام. 早， صباح الخير. 你好， اهلا. 好久不见， ليك وحشه. 好久不见。最近怎么样？ عامل ايه في اواخر ايامك؟ يعني مش في اواخر ايامك، يعني الدنيا عامله معاك ايه؟ الدنيا ماشيه ازاي معاك؟ 再见， مع السلامه. 再见， 这是什么？还没叫完，走。拜拜， نفس المعنى. 下次见， اشوفكم المره الجايه. 下次见。